الحب الغير اللي فيه دخلنا انا وياه للحبس، خرجنا ويطلقنا. انا صراحة ما بغيناش، ولكن قال لك انت راك موديل، خصك دير هادشي هذا. انا فرحانة حيت كنمارس تسمى الذيوته ذيوته. كتقولها بوجهك حمر يا وجه النحس. شم شم ريحه الرجولة قبل ما نبداو الفيديو. ذيوته. كلشي تطور في هذا العالم، لدرجة العالم ديال الموضة حتى هو تطور. ولينا كنشوفوا شي حوايج ما كناش كنشوفوهم من قبل. ما عرفتش المشكل مناش، واش كلشي حماق ولا ما نعرف شنو واقع. المهم الحباب، ما نطولش عليكم بزاف، خليكم مع الفيديو باش تفهموا شنو كاين. وبالنسبة للناس اللي كيسولوا على القضية ديال هذا الحرف N، في الفيديو اللي جاي غادي نشرح لكم كلشي ب les détails. خليكم مع الفيديو. خويا، بغاو لينا شي، حنا صراحة ما بغيناش، ولكن قال لك انت راك موديل، خصك دير هادشي هذا. وشنو هو هادشي؟ قال لك خصك دير هادشي هذا. وتقول شنو هو هادشي؟ الله يغفر، حتى الدعوة ما بغاتش تكمل يا وجه الناس. هنا باش تاكد من راسك منحوس، ومن هذا المنبر بغيت نقول لك سير تعالج، حيتاش بنتي ليا ماشي طبيعي، واقيلا عاشقك شي جن رطيطه. داكشي علاش بقى فيه الحال، وهو اللي قلب ليا واخيلا دابا التليفون. هو نهضر معاك بالمغربيه ولا بالخليجيه؟ دويتها بالشينويه يا وجه الناس. دابا غير دخل في الموضوع باش انت وانا وهما ونحن كاملين نفهموا شنو كاين. تسمى الذيوته. كتقولها يا الميكي ماوس. ذيوته. اصلا انت فتي المرحلة ديال هاد الكلمة اللي قلتي دابا، باين عليك سبحان الله من وجهك، قال لك سيماهم على وجوههم. بطبيعة الحال، وشوف، تيبقى الانسان دابا هنا خصو يصوفي راسو باش ما عطا الله ما كرهش، ما لقينا لا جهد. الا كنت غنصوفي راسي ونطيح من الرجولة ديالي والكرامة ديالي، مناقص من دير ام هاد الخدمة شكون كيف ما كانت، نسد عليا وناكل غير الخبز والماء وما نديرش هاد الحالة اللي دايرين في راسكم. mode الحمد لله، باش ما بغى بنادم. وكنا كنعرفوا شحال هاد les modèles كيكون زوين و beau gosse وعنده واحد المعايير وواحد المؤهلات، اما في هاد الوقت سبحان الله كلشي تخربق، كلشي ولا فيه ال trafic. علاش انت تايق في هاد الكلمة ديال modèle modèle؟ وسير الله يغبر لك الشقف، هذه هي الكلمة اللي غادي نختم معاك بها. انا ما عنديش الشبيه ديالك. يلا زيد لك مع هاد الميكروب جاو تا هو مسمى راسو modéliste. ها بوحدي كاين هنايا في هاد الارض هذا. وعاد دوز دوز، عارفينكم نتوما اصلا هاد المخلوقات ما عندكمش الشبه، تتكونوا محسوبين سبحان الله وبحال بحال. ما كرهناش كون تجمعتوا في شي كوكب بوحدكم من غير هاد الكوكب اللي عايشين فيه حنا وشاركينو معاكم. كندير collaboration مع الشركات كندبر. نتوما اللي حفات ليه مؤخرا كيقول لك كندير collaboration مع الشركات، واش كلشي حماق ولا شنو؟ بزاف خطير، انا niveau هارب، اسطوري انايا على الكوكب. يلا الميكروب الاخر ما عرفتش منين خرج جاو كيقول لك انا زوين. والله خوتي ما كذب اللي قال لك الزين يحشم على الزين والخايب الى هذا. هذا هو داك النوع اللي كيشد الباك وكيمشي يدير الحلاقة والتجميل ديال النساء. هذا مايك اب، عبارة عن مكياج خاص بالرجال. حبس حبس حبس، كيفاش الماكياج خاص بالرجال؟ حنا ما كنعرفوش شي حاجة سميتها الماكياج، هذه معروفة على الرجال. الرجال ما نعطاش لهم الماكياج، داكشي خلينا للبنات. اما نتوما اشباه الرجال ودوك الرطيطبين اللي كثرتو دابا معروفة عليكم، يعني ما كاينلاش تخشاو معانا وتزاحموا معانا. حتى حنا نتوما ما محسوبينش على الطبقة ديال الرجال. بحال الديفيليات خصهم يكثروا منهم بزاف في فاس. زكا زكا زكا، عاود عاود شنو قلتي هنا؟ خصهم يكثروا منهم بزاف في فاس. سمعت هاد النويطه ويدي لي في راسي الطن، ديك النويطه ديال فاس حاكمه العالم. واقيلا دابا فهمت شنو كاين. عبارة. الله يخلف على جدودنا اللي كافحوا وحاربوا باش يحرروا البلاد. اما بحال هاد النوع تحزموه وتعطيه السلاح وتعطيه كلشي، غادي يوقف قدام العدو غادي يقتلو غير بالضحك. ولا انا غير من لا والو، هادي غير ديك الدودة اللي كتكون في الجلبانه وكتحلوها كتلقاوها مازال حيه. شوفوا معنا الكواليس ديال ال défilé، كدوز واحد الكواليس زوينة بزاف وما كرهناكمش كاملين تكونوا معنا. لا باينة كدوز زوينة، منين جمعوكم تما غير الكوارث، ما كاين غير الكسايد في هبطه. سولني سولني لو عندك شي سؤال. دابا هادي اللي جالسة كتفات ماشي كسيده في هبطه، انت جلستي تبكي الارض، الله يغبر لك الشقف. انا فرحانة حيتاش كنمارس الهواية. سو كلشي ولاحظوا القرصه اللي قرصاتها صاحبتي. رصاي. علاش اختاروا موانع اللحم؟ باش اللي ما مستعدش ما يغلطش ويمشي يزلق ليه شي مخلوق بحال هذا، حيت كاين اللي ما كيعرفش يستعمل موانع الحمل، وها النتيجة هي قدامكم دابا. انا بومبا. نوضي الله يغبر لك الشقف، حشم غير على ديك الفلجه اللي في فمك. انت ما بين سنة وسنة عندك 50 درهم ديال المركوب، ومن الفوق قالت لك انا زوينة. سرقتي عليا هاد الكلمه، انا اللي قلتها في واحد الفيديو، بغات تسرق عليا. تكويتك على الخوينزه بغات تسرق عليها. جمعتو كاملين تما جملة غير الخيبوات، ومن عندي انا الله يغبر لكم الشقف كاملين. الحب الغير اللي فيه دخلنا انا وياه للحبس، خرجنا ويطلقنا. ويلي على سلمى امين، انت كتعرفني ياسمين. المهم الحباب، كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم. تقاشعوا في فيديو جديد، تهلاو.